يا سيدي ال National Geographic شيء عجيب غريب، بيقول لك ربع عظم الانسان موجود بالرجلين. يا ربي عفوك، وشو السبب وشو الحل؟ شو هالسؤال؟ اي حل؟ اش ولا حرف. إيه معلش ما انتبهت عليك. بعدين عم تتفرج على ال National Geographic من وراي؟ طولوا بالكم يا جماعة الخير. بعدين ابي شلون ربع العظم بالرجلين؟ 52 عظمة موجودين بالرجلين، عظمة تنطح عظمة من اصل 206 عظمات. دخلك من وين طلع معك هالرقم؟ من راسك ولا حكي جرايد؟ لو جبنا معزاية وربيناها بتكون افيد منك. ابوك عم يحكي معلومات على اصلي. اخوث انت اخوث؟ اتركيه مسكين فايت بالحيط مو عارف راسه من رجليه. بعدين تعال هون، ليش 52 عظمة بالرجل؟ ليش مو بالراس او بالخواصر؟ انتو ما فتوا مدارس؟ ما بتعرفوا شي عن الدراسة؟ هات سؤال. اذا بعد بترفع صوتك بتعرف شو رح يصير. ايه 14 عظمة موجودة بالقسم الأمامي من الرجل ليشيلوا نص الوزن. معلومة قيمة. ولك سد نيعك، بدك تضل تطلع عنا مثل حبة الهيل بالرز. خلينا نسمع المفيد. وبنص الرجل في 5 عظمات ليمتصوا الصدمات. يا رب الواحد طلع ما بيعرف شيء من دون النت، مثل الأطرش بالزفة. بعرفها لمعلومة ال5 عظمات تبع الصدمات قديمة. ايه بطل، تصفيق. وبآخر الرجل في 7 عظمات ليشيلوا الجسم عند النهوض. معلومة عادية وكل الناس بتعرفها.